السلام عليكم الإخوان والأخوات، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو إن شاء الله سنتكلم عن معلومات مهمة جدا تهمنا كثيرا هنا في ألمانيا. ومن أهم هذه المعلومات، وزير الخارجية الألماني زيهوفر يدعو إلى تطبيق أقصى العقوبات على المتظاهرين. إضافة إلى ذلك سنتكلم هذا ما تخطط له رئاسة حزب الخضر في حالة نجاحها. أشياء صراحة غريبة تتعلق بالطيران وتتعلق بالطاقة وتتعلق بالسيارات ستهمكم كثيرا وستهمنا جميعا. إضافة إلى ذلك سنتكلم عن توضيح هام فيما يخص فيديو صادم لاعتداء الشرطة الألمانية على شخص. من هو هذا الشخص وسبب الضرب وماذا حدث بعد ولماذا هذا الضرب كله سنشرحه بالتفصيل ومن المصادر. إضافة إلى ذلك سنتكلم عن لاجئ يقوم بعض موظف في محطات القطار، وسنرى لماذا والأسباب ومعلومات أخرى مهمة. وفي نقطة أخرى وهي تهمنا كثيرا وتتعلق رفض إعطاء طبيب عربي الجنسية الألمانية لهذا السبب رغم توفره على جميع الشروط، لكن سبب بسيط أدى إلى عدم إعطائه الجنسية الألمانية، وسنرى القصة كاملة. وفي الأخير سأتكلم عن منحة 150 أورو بالنسبة للأشخاص الذين هم عن السوسيال أمت، ومعلومات كثيرة تخص هذا المجال، خصوصا هناك الأشخاص لا يعرفون بعض المعلومات فيما يخص منحة 150 أورو بالنسبة للأشخاص الذين هم عن السوسيال أمت. المهم لنبدأ في الشرح من المصادر إن شاء الله. ابقوا معي. نبدأ خبرا إن شاء الله من طاق الشاو كما ترون، وفي العنوان بشكل واضح: هارتس فورجيهن جيجن أنتيزيميتن جيفوردات، مطلوب التعامل بشكل صارم ضد المعادين للسامية، حيث قال وزير الداخلية الألماني على أنه يجب التعامل بحزم وبصرامة ضد كل من يعادي السامية واليهودية في ألمانيا. كما صرح بأنه لا يجب السماح مع كل من حرق الأعلام الإسرائيلية على الأراضي الألمانية أو الهجوم على المرافق اليهودية. إضافة إلى ذلك فإنه لا يسمح بنشر الحقد ومعاداة السامية، وإلا تعرضوا لعقوبات قاسية. كما أن ألمانيا لا يجب عليها أن تسمح بعودة الإرهاب، فاليهود واليهوديات لا يجب عليهم أن يعيشوا في خوف في ألمانيا، فالسلطات الأمنية ستعمل كل شيء من أجل حمايتهم، كما أنه سيوفر للسلطات جميع الوسائل من أجل استخدامها لمكافحة هذه العدائية ضد السامية. سنذهب إلى خبر آخر وهو كذلك من طاق الشاو، ويتعلق بالحزب الخضر كما ترون في العنوان: بايربوك فيل كورتشتريكنفلوغ أبشافن. هذا ما تخطط له رئيسة حزب الخضر في حالة نجاحها. كما رأيتم في العنوان، بايربوك تريد التخلي عن الطيران بين المدن والمسافات القصيرة، حيث صرحت على أنها في حالة نجاحها في الانتخابات المقبلة ستقوم بحذف خطوط الطيران التي تغطي رحلاتها المسافات القصيرة. وقالت بأنه من العبث إضاعة نقود الضرائب في الكيروزين، مع العلم أن هذه المسافات ممكن أن تغطيها الرحلات عن طريق القطار، كما أن السفر عن طريق القطار هو أقل تكلفة من الطائرة. كما قالت على أن الطيران الرخيص يجب إلغاؤه، كما هو الحال بالنسبة للعروض التي تقدمها بعض الخطوط، مثل السفر إلى مايوركا ب29 يورو فقط. كل واحد له الحق في عمل العطلة أينما أراد، لكن ليس على حساب البيئة. كما قالت بأن مستعمل السيارات يجب تحمل المسؤولية بأداء الواجبات المفروضة عليهم بحسب السيارات المستعملة والتي تساهم في انبعاث ثاني أكسيد الكربون. ومن شأن هذه الضرائب على السيارات مساعدة بعض الفئات الضعيفة من أجل شراء السيارات الكهربائية. كما قالت بأنها تريد استثمار عائدات ملوثة البيئة في مساعدات العائلة الضعيفة. وقالت بأن كل من يملك سيارة كبيرة أو فخمة أو يستهلك طاقة إضافية في التدفئة يجب أن يتحمل هذه المصاريف. إضافة إلى ذلك فهي تريد
أن تفرض على كل البنايات الجديدة عمل الطاقة الشمسية فوق السطوح من أجل الاستفادة من طرف مالك ومؤجر الشقة. ففي حالة نجاحها فهي لديها برنامج كامل فيما يخص حماية البيئة التي ستطبقه. نذهب إلى موضوع آخر وهو يتعلق بفيديو صادم يعني يوثق الاعتداءات الشرطة الألمانية أو تعامل الشرطة الألمانية مع بعض الأشخاص. والآن سأشرح لكم أو سأنقل لكم فقط ما تم كتابته في هذه الواقعة، فهذا ليس رأيي وإنما رأي الواقعة. تم الاتصال البارحة بالشرطة وتم إخبارهم بأن هناك شجار في شارع ماينتسر لانشتراس بين 3 أشخاص على الأقل، وأثناء هذا الشجار تم التكبير والنطق بالله أكبر الله أكبر. ولما حضرت الشرطة وجدت سيارة مركونة وسط الشارع إضافة إلى 3 أشخاص يتعاركون. صاحب 34 سنة كان ذلك الوقت ملقى على الأرض ويضرب حوله بشكل عنيف. لما أرادوا الشرطة إلقاء القبض عليه تحرك بشكل عنيف، فبالإضافة إلى هذه الحركات العنيفة نزع الجاكيت من أجل استعمالها في إسقاط الشرطة. وفي نفس الوقت هاجم الاثنان الآخرين الشرطة تضامنا مع هذا الشخص. هكذا صرح حوالي 20 شخصا كانوا حاضرين أثناء الواقعة بأن البعض حاولوا إيذاء الشرطة. ولما رأت الشرطة بأنهم غير ممكن السيطرة على صاحب 34 سنة والتحكم فيه، استعانوا بمزيد من الشرطة، وذلك باستعمال العصي والفلفل الحار من أجل التحكم في هذا الشخص. ولما رأت الشرطة على أن وضع الأصفاد في يد واحد غير كافي، قاموا بتصفيده من يدين من أجل التحكم فيه، وفي الأخير تم تهدئة هذا الشخص. وبالتالي اكتشفوا على أنه يعاني من اضطرابات نفسية بسبب تعاطيه المخدرات لمدة أسبوع. وسبب وقع هذه المشاكل هو أنه كان جالس في السيارة وكان ينطق الله أكبر بشكل مرتفع، مما أدى إلى الهجوم عليه من طرف الشخصين الآخرين صاحب 23 سنة و27 سنة، مما أدى إلى شجار بينه وبين هؤلاء الشخصين الآخرين. وفي الأخير تم نقل صاحب 34 سنة إلى عيادة نفسية، حيث كانت عنده كذلك بعض الجروحات الطفيفة، كما أن أحد الموظفين أصيب ببعض الجروحات الطفيفة. إضافة إلى ذلك تم رفع دعوى ضده بسبب الهجوم على البوليس، وضد الاثنان الآخرين سيتم متابعتهم بسبب الاشتباه بهم بالاعتداء الجسدي الخطير، إضافة إلى متابعة 8 أشخاص آخرين شاركوا في الاعتداء على البوليس أثناء حل هذا المشكل مع صاحب 34 سنة والشخصين الآخرين. كما أن هناك مقطع فيديو يبين فقط جزء بسيط من الأحداث التي وقعت آنذاك. نذهب إلى خبر آخر وهو يتعلق وهو من بلد ألمانيا، وكما ترى في العنوان أزيل بفيرباغ بايست بان ميت أربايتا إندن كوب. لاجئ يقوم بعض موظف قطار، وهذا ما حدث بعد. في محطة القطار براونشفايغ طلب عمال الأمن من لاجئ مغادرة محطة القطار نظرا للاعتداء على البنات وعدم ارتدائه الكمامة، إلا أنهم تفاجؤوا برده العنيف وذلك بركلهم وضربهم، حيث أصيب أحد العمال وهو عمره 52 سنة في عينه، وتم تكسير النظارات التي أصابته ببعض الأجزاء في عينه، وهو الآن يوجد في المستشفى ويعاني من مشاكل في العين. والآخر تعرض إلى العض في الرأس من طرف هذا اللاجئ. وفي الأخير جاء البوليس وأخذه، وبعد البحث معه حيث صرحوا بأنه لاجئ من ليبيريا وحاصل على الدولدونغ ويعيش في الهايم، حيث تم إطلاق سراحه، لكن سيتم متابعته بالاعتداء الجسدي الخطير، لأن النيابة العامة لا ترى هناك سبب مقنع من أجل إدخاله إلى السجن مباشرة. نذهب إلى موضوع آخر وهو يتعلق برفض طلب الجنسية الألمانية، كما ترون في العنوان ليبانيزا weigert sich Frauen die Hand zu geben. لبناني يرفض مصافحة النساء،
حكمت المحكمة العليا برفض إعطاء الجنسية الألمانية لطبيب لبناني يرفض مصافحة النساء في ألمانيا نظرا للقيم والمبادئ التي يؤمن بها. ورأت المحكمة على أنه غير مندمج بشكل كافي في المجتمع الألماني، حيث صرحت المحكمة العليا على أن هذا الرجل غير منسجم مع القيم الألمانية. قبل ذلك قام هذا الطبيب بالاشتكاء لدى الدولة في مدينة شوتغارت لكن بدون جدوى. حسب المحكمة العليا فإن الرجل يرفض مصافحة المرأة لأنها تعتبر من المعاملات الغير الأخلاقية وكذلك خطر جنسي يهدده، لكن القرارات الألمانية تعتبر عدم مصافحة الرجال للمرأة يعتبر تمييزا ومنافي للمساواة بين المرأة والرجل التي تؤمن به الدولة الألمانية. فحسب المحكمة فإن الرجل هو لبناني وطبيب ويعيش منذ 2002 في ألمانيا، لكنه لديه الحق في الطعن في هذا القرار. وفي الأخير سنتكلم عن أصحاب السوسيال وعن منحة 150 أورو، لأنني لاحظت هناك بعض الأشخاص لم يفهموا بعد يعني منحة 150 أورو. فكما قلت في الفيديو السابق، فإن الأشخاص الذين هم عن السوسيال فبالنسبة للأشخاص يعني أكثر من 18 سنة سيأخذون منحة 150 أورو. أما إذا كان أطفالهم لا يأخذون الكيندرجارتن ففي هذه الحالة فالأطفال لن يستفيدوا من منحة 150 أورو. أما إذا كنتم على السوسيال وأبناؤكم يأخذون الكيندرجارتن فهنا فالأطفال سيحصلون على منحة 150 أورو لكل طفل. أما إذا كانوا الأطفال لا يستفيدون من الكيندرجارتن فلن يستفيدوا من منحة 150 أورو. هذه فقط كتوضيح. كنتمنى إلا عجبكم هذا الفيديو اعملوا لايك واشتركوا في القناة، لأنني كنبذل مجهود كبير وكبير جدا من أجل توفير لكم المعلومة الصحيحة من المصدر. وإلى الفيديو الغادي إن شاء الله. السلام عليكم.